معكم خليل أبو حسين في عمليات التصميم وتعديل الصور. عمليات التصميم كتير من الأوقات بنكون محتاجين مكان أو على مجموعة بيكسلز إحنا محتاجينها باستثناء أو باقي الأجزاء بالصورة. إحنا بنحتاج عمليات سيلكشن. عملية السيلكشن بالفوتوشوب راح يحدي فيها وعطتني عدة طرق. نقسم مبدئيا لطريقتين. طريقتين أساسيات، بعدين تتفرع على مجموعة أدوات احنا راح نقدر نستفيد منهم. الطرق هدول همان manual selection tool، automatic selection tool. manual selection tool تعتمد على عملية التحديد اللي بتكون عن طريق الماوس وبحركة الإيد العادية. automatic selection tool يعتمد على عملية الذكاء الاصطناعي متواجدة داخل برنامج الفوتوشوب. كيف ممكن أن نشتغل عن المانيوال سيلكشن تول؟ خلينا نشوف. بداية بإمكاني أو كتير من الأوقات محتاجة وبكون عندي مجموعة صور من البكسلز أشتغل عليهم وأنا حابب أنقلهم من مكان إلى مكان، وحتى إحنا نعدل عليهم. قد بيكون عنا مثل هذا الفريم بيعتمد على أشكال هندسية مثل قطعة الأثاث متواجدة عنا هون، أو مثل النجمة الموجودة هون. والآن هاي أغلبها بتعتمد على الأدوات اليدوية عشان إحنا نعمل التحديد الخاص فينا. في كتير من الأوقات بكون عندي مثلا أداة أو عناصر مثل هاي الشجرة فيها تفرعات وأطراف كثيرة، نحتاج الأدوات الذكية أو الذكاء الصناعي الموجود داخل البرنامج. دايما خلينا نتعرف أسهل وأسرع الطرق اللي إحنا ممكن نحدد فيها الأدوات الهندسية مثل Rectangular Marquee Tool. أنا مثلا عندي هذا الفريم وحابب إني أحدده، يكون عندي أداة بالتول بوكس. لا تفكر بوكس متواجدة، لو كبست رايت كليك على التول بوكس بهذا المكان رح نلاقي Rectangular Marquee Tool، Elliptical Marquee Tool. ممكن إن إحنا نشتغل عليهم، وكيف ممكن أستفيد بأكثر فائدة ومواصفات متواجدة للأداة هاي. مبدئيا خلينا نجرب على التارجت هاد الهدف الوهمي اللي ممكن نحدد العنصر تبعنا. خدنا الأداة Rectangular Marquee Tool، في العادة تشتغل معنا الأداة كليك أند دراج. بس كليك وبسحب بالماوس وبحدد المكان اللي أنا بدي أغطيه داخل هذا التحديد أو هذا السلكشن. مثلا رح نضغط على هذه الزاوية الموجودة عندي هون ونسحب، رح نلاقي إنه أعطاني خاصية إنه يكون السلكشن بشكل مربع أو مستطيل حسب حركة إيدي. لو حبيت إني أقدر أستفيد منه بفكرك مثلا إنه يكون متساوي الأضلاع، الطول والعرض بحجم واحد، حنقدر نضغط على شيفت. طول ما أنا ضاغط على شيفت بقدر إني أستفيد يكون الطول والعرض واحد. أول ما أشيل إيدي عن الشيفت بالرسم وأنا أرسم ترجع أداة سلكشن للشكل الحر أو الرسم الحر اللي أنا اشتغلت عليه. بإمكاني إني أختار الأبعاد اللي أنا محتاجها. نترك الماوس أو نشيل إيدنا عن الكليك يسار، ففي هيك حالة قدرت أوصل لتحديد الشكل اللي أنا بدي إياه. الآن هون رح نقدر شغلاتنا. لو ضغطنا كنترول زد كثير من الأوقات ما بكون عندي زوايا محددة أو زوايا واضحة إني أقدر أعمل التحديد منها أو أعمل عملية دراج أند دراج. بما إنه
Rectangular Marquee Tool بتتعامل معي بالتكبير. زاوية بلشت منها كتير من الوقت بكون عندي target السنتر تبع السلكشن اللي بدي أحدده هو أوضح مكان. بهاي الصورة بإمكاني لو حبيت إني أرسم من السنتر رح نضغط Alt بالويندوز أو Option في الماك، أو نقدر نكبر أو نصغر تساوي أو من جميع الأطراف نفس النسبة. حبيت إنه يكون من السنتر يكون متساوي الأضلاع، نضلنا ضاغطين على Alt أو الأوبشن في الماك ونضغط Shift، وبإضافة إلى الألت نجد التكبير والتصغير من جميع الأطراف بنفس الوقت متساوي الأضلاع. لو أخذنا عينة كيف ممكن نستفيد منها؟ لا، مبدئيا لو كان عندي سيلكشن ويوم من الأيام لا تفكر قصة أحكي لك بلشت إني أعمل تحديد. خلينا نحكي هذا المكان وبالخطأ عملت تحديد ما غطالي هذا المكان. هلأ بعد ما نحدده كتير من الأوقات بنكون محتاجين إنه نلغي التحديد. نضغط على دي سيلكت، كان إني أضغط دي سيلكت قائمة سيلكت. كان كمان تستخدم الاختصار كنترول E في الويندوز أو كوماند D في الماك، راح يعمل لي عملية إلغاء، راح يلتغى تحديد دايركت. وكمان قدرت اني استفيد منها. وكمان لو انا خربطت وانا برسم او اخذت مكان خاطئ مش ضروري وانا برسم اني الغي هذا التحديد وارد ارسم واحد جديد، لانه بنقدر نضغط سبيس على الكيبورد يعمل لي هود عملية التكبير والتصغير، واسمح لي اني احرك هذا سيلكشن. هقدر اخذ هذا المكان من هاي الزاوية، زاوية الفريم، نحدد المكان بالكامل او الفريم بالكامل. كان اني استخدم طريقتين. الطريقة الاولى اني اعمل كنترول سي ثم كنترول في، رح نلاقي انه اللاير هون او العنصر الموجود عندي أصبح بلاير منفصل وبقدر إني أنا أحركه. أو لو عملنا كنترول زد بدل ما أضغط كنترول سي وكنترول في بالكيبورد هنقدر نضغط كنترول وحرف الجي ويندوز أو كوماند وحرف الجي. رح نروح على صورة تانية بقدر إني أنا أستفيد منها، ورح نضغط على Rectangular Marquee Tool كليك اند دراج مع شيفت عشان نخلي الاضلاع متساوية. فريم او الصورة عندي متساوية الاضلاع، اقدر اعمل كنترول سي، رح ننتقل على صورتنا هون كنترول في انتقلت عنا، اقدر اعمل كنترول تي وصار هذا اللاير. زوم ان عن طريق الت سكرول اب وسكرول داون بصورة خاصة فينا للمكان اللي احنا محتاجينه. نضغط انتر راح تكون امورنا تمام. راح نحرك بالماوس عشان نغطي هذا الفريم. قدرت اني استفيد من هاي الاداة باقصى حد ممكن لتحديد شكل مربع او مستطيل. لا تنسى اللايك والفولو وحركة اكسبلور. Peace.